السلام عليكم. تنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. تنشكر منكم على التفاعل ديالكم مع القناه ديالنا، وما تنساوش الاشتراك باش تشجعوا الاساتذه اللي خدامين معنا بانهم يتواصلوا في المجهودات ديالهم الجباره اللي تيديروها. سجلوا جيم ولا ابوني باش توصلوا بجميع الجديد ديالنا. توصلت بزاف ديال الاسئله من طرف الامهات ومن طرف التلاميذ على هذا الحساب الذهني. هكاك علاش اليوم تاني هنكملوا في الدرس ديالنا، غنحاول نمشي ببطء ونشرح مزيان هذاك الشيء اللي درنا في الفيديو اللي قبل من هذا، وفي نفس الوقت نصحوا دوك التمارين اللي خليتكم تصوبوهم ديك المره. هنا نلاحظوا هما هادو التمارين، هما شوفوا التمارين اللي كنا درنا في الفيديو اللي قبل من هذا. الا خليت لكم الوقت بانكم تشوفوا شويه هاد الفيديو هاد التمارين وتصحوهم معنا. هذه الصفحه الاخرى. من بعد دابا غندير منين تساليو تصحيح غندير لكم واحد المراجعه صغيره على كيفيه العمل بالاباكوس ولا المعداد. صافي نكملوا دابا كما كنا قلنا. غنحسبوا باش غنحسبوا كما واحد التذكير صغير. انا تنشد الاباكوس بيدي اليسريه واليمنيه تنخدمها بيستولي pouce ou l'index. Je monte avec le pouce toujours, je descends avec l'index les unités, les dizaines et les centaines. عندي هنايا مثلا 3 بلس 1 موان 4 موان 4 تنقص. ديما تنقول لهم حتى بالنسبه للدراري تنقول الزائد تنطلع، ناقص تنهبط، البلس تنطلع، الموان تنهبط. ندير لكم دابا قبل ما نبداو في التمارين غنحاول نشرح لكم لي كومبليمون دو 5 او بيان لي زامي دو 5 ولا مكملات 5 اللي تنستعملوها بزاف واللي تنخدموها بزاف في الحساب الذهني. تتساعد حتى في التخيل ولا ليماجيناسيون باش نكملوا باش نخدموا بطريقه سهله. يعني هذا الحساب الذهني كما قلت لكم بانه مهم جدا، خصوصا الدراري من سن 4 سنوات الى سن 14 سنه. يعني تعاونهم على الحفظ وعلى الاستيعاب وعلى التركيز وعلى الثقه في النفس، وهي اهم حاجه اللي مهمه في هذا الوقت هذه. غنبداو دابا بلي زامي دو 5. كما قلت لكم عندي زائد 5 وعندي ناقص 5. بالنسبه لزائد 5 عندي تنبدا ديما بزائد 4 زائد 3 زائد 2 زائد 1. علاش نسميهم مكملات 5 هذا ولا لي كومبليمون دو 5 او بيان لي زامي دو 5؟ لان ديما 3 زائد 2 تساوي 5 او 4 زائد 1 تساوي 5. صافي عندي ديما 4 لامي ديالها ولا الصديق ديالها هو 1 والصديق ديال 1 هو 4. 4 زائد 1 5 و5 زائد 1 زائد 4 5. عندي ثاني 3 مع 2 و2 مع 3 تنقولوا لامي دو 3 سي 2 اي لامي دو 2 سي 3. نكملوا في لي فورمول. كما قلت لكم هنا زائد 4 تساوي زائد 5 ناقص 1 زائد 3 تساوي زائد 5 ناقص 2 زائد 2 تساوي زائد 5 ناقص 3 زائد 1 تساوي زائد 5 ناقص 4. بالنسبه للناقص تنحتفظ بنفس الحاجه ولكن تنبدل الاشارات. جو شون جوست لي سين. داكوغ عندي هنا موان 4 تساوي موان 5 بلس 1. كما عرفتوا في الرياضيات تنحتفظوا بالاشاره ديال الاكبر. ناقص 4 يعني هتكون ناقص 5 زائد 1. بالنسبه للدراري الصغار تنخليهم يحفظوها كما هي، يعني ما تفهمش هاد الاشارات نبدلوها ولا نديروها هكاك. علاش نخليو ليهم يعني تنحاولوا نحفظوها كما هي. عندي ناقص 3 تساوي ناقص 5 زائد 2 ناقص 2 تساوي ناقص 5 زائد 3 وناقص 1 تساوي ناقص 5 زائد 4. إلا لاحظتوا معايا هنايا 5 ما تتبدلش، هي نفسها. وهنا تنزيدو هنا تنهبط 4 3 2 1 وهنا تتولي 1 2 3 4. المقلوب ديالها تنقولوها حتى الدراري الصغار باش يحفظها بطريقه سهله. عندي هنايا 4 3 2 1 هنا عندي 1 2 3 4. نفس الحاجه بالنسبه للناقص ديما 5 ما تتبدلش، ديما تلاحظوا هنايا 5. هكاك علاش نسميوهم لي زامي دو 5 او بيان لي كومبليمون دو 5. هكاك علاش نقولوا للدراري لي زامي دو 5 او بيان لي كومبليمون دو 5.
صافي تنتمنى بانكم تفهموا هاد لي فورمول لانهم مهمين بزاف بزاف بزاف. عندنا لي زامي دو 5 وعندنا ايضا لي زامي دو 10 اللي غنشوفوهم من بعد. دابا غنحاولوا نديروا واحد بعض التمارين في البلس وفي في البلس. غنبداو في الاول بلس 1 هي الاولى. بلس 1 كما قلت لكم زائد 1 تساوي زائد 5 ناقص 4. وغنديروا زائد 2 هي زائد 5 ناقص 3. l'ami de 1 c'est 4 et l'ami de 2 c'est 3. تمارين هنا حطيتهم. نديرو مثلا غنوريكم هذه اللي ديجا درتهم هي باش تفهموا معايا. عندي هنايا 1 زائد 3 زائد 1. الا لاحظتوا هنايا 1 راه ما عنديش كندير تنزيد 1. كندير تنزيد 1 في لاباكس. غنلتجئ لهاد لا فورمول. j'ajoute le 5 et j'enlève le 4. je fais toujours plus 5 moins 4. تنزيد 5 وتنقص 4. نعاودو. عندي 1 زائد 3 زائد 1 زائد 1. ما عنديش كندير تنزيد 1. تنزيد 5 وتنقص 4. هي زائد 5 ناقص 4 هي اللي طبقتها. يعني هاد الواحد تنعوضو. هاد الواحد اللي عندي هنا تنعوضو بهاد العلاقه. زائد 5 ناقص 4 تتساوي 5. تنكتب 5. عندي تاني 4 زائد 1. ما بقاش عندي هنا 1 دونك تنعوضها. تنهبط 5 تنقص 7 زائد 2 تتساوي 7. 5 6 7. عندي 2 زائد 2 زائد 5 زائد 1. ما بقاش عندي كندير زيد 1. هانتوما تلاحظوا ما عنديش هنا كنزيد 1. شنو تندير؟ تنزيد 5 وتنقص 7. 5 نقص منها 4 تيبقى عندي 1. هي هذيك اللي تنديرو حنايا. 5 ناقص 7 هو واحد اللي تنحتاجو باش نزيدو. شحال تتساوي ليا 5. عندي تاني 4 زائد 1 هي زائد 5 ناقص 7 زائد 4 تتساوي شحال 9. عندي تاني 3 زائد 1 زائد 1. ما بقاش عندي هنا 1 تندير هي زائد 5 ناقص 4 تتساوي 5. عندي 4 زائد 1. ما بقاش عندي كندير تنزيد 1 هي زائد 5 ناقص 4 زائد 4 تتساوي عندي 9. تنكتب 9. هنا عندي 5 زائد 4 ناقص 8. تنقص 8 تندير ناقص 5 ناقص 6 ناقص 7 ناقص 8. بقى عندي 1. هنا بالنسبة نكملو. هنا عندي مثلا عندي 2 زائد 4 هي زائد 5 ناقص 1. 2 زائد 4 هي زائد 5 ناقص 1. هذه باقي ما وريتهاش لكم. ناقص 1 تتساوي عندي 5. هذه باقي ما وريتش لكم زائد 4. من بعد نوريكم زائد 4. غنديروا مثلا هنا ندير 3. شنو قلنا بالنسبه ل3؟ بالنسبه ل2 لا فورمول ديال بلس 2 سي بلس 5 موان 3 هي اللي غنطبقها دابا. مثلا عندي هنايا 3 زائد 2 هي زائد 5 ناقص 3 زائد 1 تتساوي لي 6. نكتب هنا 6. عندي 1 زائد 3 زائد 2. الا لاحظتوا هنا ما عنديش كندير تنزيد 2. كندير تنزيد 2. هاد 2 اللي عندي هنايا هي اللي تنعوض بها هاد لا فورمول. جاجوت لو 5 جونليف 3 زائد 5 ناقص 3 زائد 2 تساوي لي شحال 6. نعاودو. عندي هنا مثلا 2 زائد 2 زائد 2. هنا ما بقاش عندي كنزيد 2. كندير زيد 2 هي غنزيد 5 وغنقص 3. شحال بقات عندي 6 صحيح. هنا توجور افون دو كومونسي il faut mettre abacus à 0. انا مثلا ما نديرهاش ولكن الدراري خصهم يتعلموها لان باش يخدموا بطريقه صحيحه. عندي 4 زائد 2 هي زائد 5 ناقص 3 زائد 1. شحال تتساوي ليا 7. هي هذه 7 اللي تنشوفوها. نزيد ثاني مثلا عندي 3 زائد 2 زائد 3. عندي هنا 3 زائد 2 هي زائد 5 ناقص 3 زائد 3. شحال تتساوي ليا 5 6 7 8. من بعد في الفيديوهات المقبله غنحاول ندير لكم بلس 3 و بلس 4 زائد 3 وزائد 4. وغنعطيكم تمارين حاولوا تخرجوا هاد التمارين. من بعد انا نوعدكم بانني غنزيد نحط تمارين اللي تقدروا تخدموا بها نتوما. يعني انا وصلت لكم الحساب الذهني حتى لديالكم بطريقه سهله جدا وفي نفس الوقت لانه تيسوى بزاف بانك باش تدخل
تقرا الكالكول مونطا ولا الحساب الذهني، يعني مكلف قليلا بالنسبه للاباء والامهات اللي ما تيتوفروش على الامكانيات. هكاك علاش تقدروا تعلموا ولادكم. من بعد نقدروا غنزيدو لي زامي دو 10 ولا مكملات 10، باش تشدو مزيان الحساب الذهني. ومن بعد نوعدكم بفيديوهات اللي نقدروا نديرو فيهم الحساب الذهني، نديرو ليماجيناسيون يعني التخيل. كما تشوفوا الدراري تيبدا يخدمكم بحال هكا، نقدر نحط لكم فيديوهات ديال الدراري فريمون اللي تيديروا ليماجيناسيون ولا تيتخيلوا لاباكوس. وهنوعدكم بفيديو اخر اللي هو بالنسبه للدراري اللي تيبغيو الدراري الصغار اللي باغيين يخدموا بهادو، اللي طلبوا مني بزاف ديال الامهات لانهم بغاو دي فيديو اللي يشرح فيه مبسط بالنسبه للدراري الصغار بهاد لاباكوس الصغيره اللي تعلموا بها بطريقه سهله. ان شاء الله في الفيديو المقبل غتلقاو هاد الدرس ديال الحساب الذهني بالنسبه للاطفال الصغار بهاد لاباكوس او المعداد الصغيره. وتنتمنى الفيديو نال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش ابوني والاشتراك معنا في القناه ديالنا باش توصلوا بالجديد وباش تشجعوا طاقم الاساتذه اللي معنا. وشكرا على المتابعه.